السلام عليكم خوتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ جمعه مباركة ان شاء الله على الجميع. نتمنى لكم تكونوا بخير وعلى خير في احسن الاحوال ان شاء الله. فيديو جديد ان شاء الله غنشارك معكم واحد الجولة في اوريكا، بالضبط في منطقة ستي فاطمة، اللي واحد المنطقة جميلة بزاف اللي صراحة الناس كيجيو ليها منين ومنين. ديما تبارك الله في هذا الوقت ديال الصيف كتكون عامرة بزاف في النواحي ديال مراكش. غادي نخليكم مع الجولة وتكتشفوا المنطقة معايا ان شاء الله. وعطله سعيدة للجميع. هنا بالضبط الاخر ديال ستي فاطمة، يعني كاينين بزاف د البلايص. بغيتو غا اوريكا، بغيتو تزيدو للقدام والماس، المهم حتى كتوصلوا للاخر ديال ستي فاطمة. هنا بالنسبة لهاد البلايص هادي اللي كتشوفوا كيتكراو، ما تيقولوا كاينين اللي ب 50 درهم بلاص قدامين وحده الواد. الله ييسر لهم الله يقضي غرضهم ويقضيهم الوليدات ومن الهلاك ومن المصايب. الله يجعلها صدقه ورحمة لهم، رحمه للجدود. هما راه كيصدقوا الوالدين، هما الله يعطيهم التريكه تكون زوينة اللي تصرف وتصدق عليهم وخيار الدعوة. انا كنحاول نقربكم نعطيكم بعض المعلومات بالنسبة للناس اللي ما عمرها مشات او اللي باغا تمشي تاخذ فكرة. هذا الخبز ديال تفرنوت راه موجود تمايا. هاد الخبز هادي اللي كتشوفوها راه كبيرة تبارك الله، ما نقولش لكم زوينة، جبتها باقا سخونة يلاه كي خرجت طيبوها. هادي دايرة 7 دراهم. بالنسبة للبلاصه اللي حنا جلسنا فيها تما كاينين الحوانت، كاين الجزار، كاين الخضاره، كاينين كلشي كاين تما. يعني علاش كان الاخر ديال ستي فاطمة هنا كاينين محلات. بالنسبة للناس اللي باغا تقدر راسها طيب راسها وداكشي، تلقى كلشي موجود. اللي عنده الطوموبيل وعنده راه كيجيب معاه ماكلته، كيجيب كلشي، كيكري البلاصة وتيجلس يعني يتغدى تما. يعني اي اللي بغيتو كيكون كلشي موجود، كلشي موجود. كاين الخبز العادي، كاين البطبوط، كاين هذاك تفرنوت، كلشي كاين تبارك الله. بالخضره كاين ال dessert، كاين المحلات اللي كيبيعوا املو ارغان وهذا كلشي كاين. المهم غادي تكتشفوا معايا المنطقة وغادي نخليكم في الجولة معايا. هنا كتقطعي الواد، انا هما البلايص صورتهم لكم كيجلسوا كيجلسوا فين جالسين الناس. اما كنقطع الواد كيديروا هاد الخشبات هادو هما اللي كتقطعي. كاينين هادو، كاينين دوك دابا تشوفوه في الفيديو بحال القنطرات عاليين حتى هما. بالنسبة للمناطق بلايص اخرين يعني هبطوا شوية لتحت كتلقاوهم. هنا كاين هانتوما كتشوفوا كاينين كلشي كيتباع تما، القنيطرات، السكان، داك البازارات صغار، محلات صغار، طرابش، ديكورات، كلشي كاين. حتى شي حاجة وبغيتي تغداي تما طاجين اولا اللي بغيتي، اثمنه مناسبة. هادو ديك الحلوة عرفتوها اللي كتباع ديال بحال اللوكا كاوكاو، كتكون في السواق، راه كتكون في السواق. انا مشيت، كانت بحال اليوم، كانت الجمعة بالضبط، مشينا لأوريكا. نتوما شوفوا هاد الجلسات ثاني بلاصة اخرى. هي الصراحة انا هاد البلاصة هادي اللي صورت لكم بالضبط هادي دابا احسن من البلاصة اللي جلست فيها، اللي تما نيت يعني حدا كاين المحلات وكلشي، ولكن هادي دابا اللي صورت لكم احسن من هاديك اللي جلست فيها. هادي كيكون دايرين فيها بونجات، يعني ما كتعياش بالجلسه. هاديك لا، هاديك الارض واخا مفرشين وزدنا فرشنا فوق منها واحد المنطقة رقيقه، ولكن الارض كتضرك الجلسة بزاف، كتضرك، يعني خص تكون شي بونجه ولا هذا باش ما تعياش، يعني كتجي عيانه بديك الجلسة. هادي اللي صورت لكم دابا زوينة. هذا محل كيبيع هادشي ديال مواد التجميل، عنده كلشي، الصابون، الماء ورد، الكريم، مواد طبيعية، مواد تجميل طبيعية. هاد الصابونه هادي كياخدوها الناس بزاف، هادي كياخدوها الناس بزاف. دابا نيت انا كنصور معكم وشي بنات جاو كياخدو منها، كيقولوا انها زوينة للحبوب. هذا محل كيبيع اركان، كيبيع، نتوما كنصور لكم اللوز، شحال اللوز، اركان، ها هو اللوز، الكركاع عنده. وما كاينش هذا المحل، هما راه محلات بزاف، يعني لا هبطتي انت غاده وكتلقاي المحلات واحد حدا الاخر، يعني وكتخيري مع راسك. هذا كيطحنوا اركان، ها هي رحى، ها هو اركان كيطحنوه لك قدام كتشوفيه، وكيصاوبوا املو حتى هو كيطحنو قدامك، وكيبيع العسل، ها هو املو هو كيتطحن. هذه الماكينة ديال الرحى ديال الضو. ها هو كيطحنو قدامك. انا خديت، هما هنا داير ليه هوايا 3400 الكيلو، 3400 الكيلو. انا خديت نص كيلو من اركان، من املو خديت نص كيلو. وعنده حتى العسل عنده ديال الزعتر، وعنده ديال الدغموس، عنده ديال الدغموس. صورت لكم المحل، انواع ديال العسل اللي عنده. زيت الحلبة، العسل. محيده مزومي على داك الشيء. مثل من سائلة جلست مني تركي الدار تركي الدار هنا سمنا بنت ايش دغيا هذوك لا لا نيشان هما لي كلاص نورمون تمنت. حتى بالنسبة للمبيت، الناس اللي بغات تبات تمايا راه كاين، وهو ما سولش على الاثمنه بشحال، لكن الناس اللي بغات تبات راه كاين كيباتوا الناس تمايا. هاد البلايصات اللي قلت لكم زوينين، شفتوا هاد البلايصات دايرين هما البونجات، وهادي القنطرة اللي عالية ديري البونجات اللي الجلسة كتكون فيهم مريحه. هنا صافي نزلنا بحالنا، هنا ديك الساعة 6 العشية صافي نزلنا. مشينا بكري، مشينا تقريبا 9، خرجنا من الدار 10 لقاتنا تمايا. بالنسبة للمركوب اللي ما عندهاش الطوموبيل، كاينين الطاكسيات كيديو حتى الاخر فين صورت معكم حتى الاخر ديال الاستفاضه. بالنسبة للطاكسيات راه كيديو ب 40 درهم للبلاصه. كاينين الكيران، كاينين دوك الترانزيتات الكبار، الله المركوب ال transport موجود وخلاص. اللي عنده طوموبيلتو راه خلاص راه من الاحسن. بالنسبة للناس اللي عندهم الطوموبيل، بالنسبة للناس ومشاو كيمشيو لمراكش، راه من الاحسن يخرجوا شوية على النواحي. فالنواحي فيها ما يتشاف، فيها مناظر زوينين، كاينين الشلالات. مازال ما مشيتش للشلال هنايا، كاين واحد البلاصة تيقولوا لها الشلالات ما مشيتش ليها. كاين بزاف د البلايص ما مشيتش ليهم صراحة، بقيت في بلاصتي ما عطا الله ما يتشاف. خرجوا على مراكش، سيروا كاينه امليل، كاينه مولاي ابراهيم، كاين بزاف. على 4 غدوين كاين البراج، يعني واحد ما يبقاش يعني اللي مشى لمراكش وعنده الطوموبيل واخد واحد العطلة مثلا فيها اسبوع هكاك ولا هذا، احسن ما يبقاش ليه في مراكش بالضبط، لان خرج شوية على النواحي، كل نهار يمشي في المنطقة راه كاينين بلايص زوينين. وهذا هو الفيديو ديال اليوم، غنخليكم مع هذه الجولة حتى الاخير، تمتعوا مع شوفوا الطبيعة، شوفوا الاجواء كيفاش دايرة. الناس راه قلت لكم اليوم الجمعة، بالنسبة للنهار اللي مشيت فيه كان الجمعة، وكانت عامرة الدنيا، واخا الدراري تيقراو وكانت المدرسة وكان، ولكن الناس جاو وعامره الدنيا صراحة. وهذا هو الفيديو ديال اليوم، نتمنى انه يعجبكم، وما تنسوناش من like، partage، اشتراك، دعم القناة، وشكرا لكم دائما على المتابعة. والى فيديو قادم. البشرة، التهاب السطح ديال البشرة.